ممكن ان يتزوج اكثر من مرأة، يعني ما بيها شيء يعني. أنا أشوف إنه ممكن الرجال اللي عنده إمكانية يتزوج أكثر من مرة واحدة، يعني شوية يحل من مشكلة العوانس، مشكلة الأرامل، المطلقات. بالنسبة يعني اكو شباب يقدرون انه على الزوجة الثانية والثالثة والرابعه، بس حسب ما قلت لك يعني اذا قدر انه يعدل بين هذين الاثنين ما بيه شيء. الشباب المتمكنين ان يتزوجون زوجة ثانية حتى نتخلص من ظاهرة العنوسة. بس تعالوا، بس تعالوا، بس تعالوا.